السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لإخواننا اللي بيسألوا على تشغيل الغسالة أكتر من ال 12 دقيقة، يعني عايزينها تشتغل فترة مستمرة أكتر من 12 دقيقة. بصراحة اللي هنعرفه هي 12 دقيقة مش أكتر. اللي بيحصل فيها إن إحنا بنشغل الغسالة عادي جدا، بيبدأ يقرا معانا زي ما احنا شايفين، بيجيب لنا الستاندر بتاعها منور على التلاتة. بنبدأ اللي احنا نلغي الخانتين دول ونخلي ديت على ال 12، ودولت نلغيهم. مجرد احنا ما خليناه على ال 12 اهو، بص ده اتلغى وده اتلغى. بنشغل هي بعد ال 12 دقيقة ولا بتصفي مية ولا بتعصر ولا أي حاجة، لأن أنت لغيت إيه؟ الخيار بتاع العصر والخيار بتاع الشطف، فهي هتفضل شغالة على ال 12 دقيقة. أول ما ال 12 دقيقة يخلصوا، طب عايزين نشغل تاني، بنبدأ اللي احنا نشغلها كمان.